Yalla, on continue. Donc, le travail d'Yanna. Je vous laisse le soin. Il faut chercher بالنسبة للترافاي اللي كنديرو. Donc, voilà. يلا إذا نرجع معكم عفاك نرجع معكم للسؤال الأسئلة ديالنا. Dans la figure ci-contre, ABCD est un tétraèdre qui confie donc I le milieu de AB et J le milieu de AC. I le milieu de AB et J le milieu de AC. Voilà. I, voilà. Donc, غادي ندير I le milieu de AB. إذا غادي نمشي هنايا غادي ندير point milieu غادي نسيليكسيوني A B غادي يعطيني donc le milieu هو سماه ليا E غادي نسميه أنا I. Voilà. باش دير لو ميليو كتسيليكسيوني هنايا لو بوين ميليو او سونتر وكتسيليكسيوني لي دو اكستريميتي اللي بغيتي يكون في الوسط ديالهم. داكوغ. اي كوا انكور جي لو ميليو دو AC. جي لو ميليو دو AC. دونك جي ها هي جي غادي نسمي بلاصتها غادي نسمي جي. فوالا. سكي سوبر هو انك حتى الا ما بانتلكش الرؤيه مزيان tu peux changer باش تبان لك الرؤيه مزيان. شفتوا دابا تيبان لكم دونك غادي نكبر شويه. جيسبر ان تكون واضحه. غادي نحيد كاع انا دوك لي دو زاكس ما عندي ما ندير بهم. فوالا. ها هو شتي دونك اي ميليو. انسويت شنو مطلوب هو اش. لا كيسيون alors CE est égal à BC et ainsi de suite. Donc غادي نرجع معكم لا لوسون ديالنا. فوالا انا عطيتكم غير فقط واحد ليشونتيون الا بغيتو تكملوا نتوما تخدموا اف تيل كو سي او est égal. alors السؤال كالتالي déterminer la droite passant par C est parallèle à IJ. Donc هنا I راه كاينه في هاد لاغيت هذا وجي كاينه هي هادي. دونك شكون هي لا droite اللي دايزه من سي وديريجي بار اي جي à votre avis. شكون هي لا droite اللي دايزه من سي او باراليل à اي جي. جو سي با واش تبان لكم مزيان. وي كوثر سي لا droite. B. C'est la droite EB, exactement. Voilà, c'est aussi il y a la droite BC. Oui. C'est la droite BC. Ah, oui. Très bien. علاش لان قلت لكم قبيله هادو باراليل puisque هادو باراليل. La droite qui ها هي B, la droite qui passe par B est parallèle à IJ. راه بتكون هي نيت بتكون هي BC. دونك هاد لا droite هادي هي Yes. la droite BC. Très bien. البزيم وي البزيم. Merci. Monsieur, pourquoi vous avez dit BE et BC? Je pense que c'est seulement BC. BC ياك. Ah, انت تشوف واش هاد بي او هذا non, il va pas passer par, il ne passe pas par B. Exactement, c'est BC. C'est seulement BC. Oui, oui. d'accord. D'accord, c'est seulement BC. B, Alors, oui. بلاتي بقى معايا البازين بنسولك اشنو هو لو بوين او l'intersection entre IJ et AE. Entre IJ et AE. IJ, Et AE. C. C'est quoi? Non, non. كاين شي بوان اخر. اشنو هو؟ IJ AE. اه Monsieur, كاين سي هو اللي بان ليا. Monsieur G. Le point O, l'intersection de IJ et de AE. شكون هو؟ جي ولكن واخا هو داخل في اجي ماشي مشكل. G. هو جي. Hansouma, chef, je ne sais pas, est-ce que vous avez gardé la figure avec vous? Blati, c'est bon. Donc, on va prendre une instantanée. L'image, c'est bon? مسيو عافاك بغيت نسولك واحد السؤال. نعم نعم.
GeoGebra اللي بغيت انسيغي دي ليميت. حاولت ندير ديك المره وما عرفتش. دي ليميت اه بغيتي تحسب بهم دي ليميت ماشي تانسيري. نحسب دي ليميت. تحسب دي ليميت داكور. اه دونك بلاتي نشوفوا هنايا لتحت. ها انت ها هي لتحت شتيها تيبان لك دابا ليكرون ديال جوجيبرا. Oui. شتي كتبان هي كتبت ليم وهي تخرج ليا ليميت فونكسيون نومبر. صاد نكتب ليم بلي لتر بلا لاتر لتحت في السيزي دير ال مينيسكول. مينيسكول. ها هي خرجت. ها راه في راسك كاينه ليميت ادغوات وليميت اغوش كلهم كاينين ديري ليم. اما خرجت كتحسبوها جوج. كتحسبوا جوجيبرا. انتم واش تبان لكم ليميت داكور صافي. ليميت غوش وي تبان. وي كتبان. بانوا لينا. شتي مثلا نديروا ليميت ليميت ادغوات ليميت اغوش ليم. ليميت ادغوات وليميت اغوش. فونكسيون نومبر. مثلا شي فونكسيون عطيني شي فونكسيون مثلا اكس كاري مثلا موان 1 sur x moins 1 صافي. راه جوجيبرا فيه كل شيء. هو شويه صعيب حيت كثير فيه دوك لي لي زوبسيون. زوبسيون اكزاكتومون لانه هو بروفيسيونيل بزاف. دابا حنا مثلا ليميت بغينا نديرو ليميت 1 ليميت في 1 غتعطينا 2 لان هذه غادي تختزل غتعطينا 2 داكوغ. داكور. فوالا ها هي شتيها ها هي ليميت ها هي خرج ليا هو بي شتيها بي لتحت. بانت لي صافي شكرا. ها هي ليميت ديال اكس كاري موان 1 سور درتها في 1 عطاني هو 2 عطاني لا ريبونس صافي. داكور. يلا لا شكر على واجب. تري بيان. ميرسي. Très bien, merci. Alors, بالنسبة la correction, donc غادي نرجعوا la correction. نكمل معكم التمرين. Soit P la projection, je vais donc بلاتي je vais arrêter s'il vous plaît le tout لأن كاين الصداع عندكم شوية الصداع. هنا خدموا بلا projection. عقلتوا على الدرس ديال la projection donc sur la droite parallèlement à la droite BC. هاكاك مزيان. Alors, puisque IJ est parallèle à BC, le projeté de I. Le projeté de I sur la droite AE parallèlement à BC, le projeté de I parallèlement à BC sur AE, voilà, c'est le point O. Donc le point d'intersection, là, voilà. Et puisque A appartient à AE, donc le projeté d'IL, ou lui-même. Voilà. C'est toute une sorte de démonstration. La démonstration finalement le point O le milieu de AE. Donc les deux points il faut montrer les deux droites les هما IJ ou AE غيتقاطعوا في les milieux ديالهم. D'accord. Donc le milieu غادي يكون في le milieu هذا هو في les milieux pardon في les milieux ديال AE غادي يتقاطعوا في le milieu ديال AE. هما استعملوا الخاصيه ديال donc la projection ici donc ensuite ce qui m'intéresse في الحقيقه هذا السؤال زايد اللي كيهمنا حنا هو la définition ديال la droite avec un point et un vecteur directeur. D'accord. Alors des fois اش كيكونوا دايرين des fois تيكونوا دايرين des vecteurs ماشي vecteurs اللي باين تيكونوا دايرين vecteur مثلا sous forme de somme sous forme de différence sous forme de etc. D'accord. Voilà. Alors la démarche, comment on va démontrer? Maintenant, D1. D1, c'est la droite passant par O et dirigée par DA plus DE. D'accord. Alors, premièrement, ils ont essayé DA plus DE et donc, on a AF est égal, etc. parallélogramme. Donc, DA plus DE, il y a DF. Et donc, la droite, voilà. La droite, il y a la droite qui passe par O et dirigée par DF. dirigée par DF. dirigée par la droite DF. Voilà, puisque O déjà qu'il y a DF,
دونك هذيك لا droite كلها بتكون هي دي اف نيت لان il passe par او وديريجي وهذا لو بوين ديجا كاين في هذا لو سيغمون دي اف دونك راه لا droite بتكون هي دي اف. Et ainsi de suite. Pour la deuxième, on a au point d'intersection, voilà, had I BC sur 2, حسبوها 1 sur 2 BC, pardon, ou IJ, d'accord? Et then, on peut remplacer la droite, on peut remplacer un vecteur par un vecteur qui lui est donc collinéaire. Alors, un demi BC, عوضناه donc بIJ, voilà. و راه حتى هو كينتمي لإيجي، راه تينتمي لإيجي، دونك ها هي راه أو عندنا كتنتمي لإيجي. يعني في حقيقه الامر هاد لي دغوات دونك راه فاسيل لان هاد ملي كنديرو حنايا تنعوضوا هاد لو فيكتور كنعوضوه بواحد لو فيكتور اللي كينتمي ليه هذاك لو بوان. الوغ بحالاش باش نفسر لكم مزيان هاد الشيء داكوغ لان يقدر يكون شويه ما واضحش. دابا انتبهوا، عندنا واحد لو فيكتور، عندنا واحد لو دغوات دي مثلا كي باس باغ لو بوان ا اي كي ديريجي باغ لو فيكتور او. داكوغ اش كيديروا هما؟ دابا عندنا لو بوان ا، اش كيديروا هما؟ كيشدوا هاد لو بوين، هاد لو فيكتور او، وكيلقاو واحد لو فيكتور اللي باراليل اللي كولينيير معاها، ولكن داك لو فيكتور خصو يدوز يعني بحال قلتي كيدوز من ا، واخا هي ماشي صحيحه هاد الجمله اللي قلت ولكن رياضيا، ولكن المهم داكوغ. مثلا نفترضوا مثلا بحال هكا، مثلا ناخذوا هنا نفترضوا عندي دو بوين مثلا اون دروات، عندي هنا السي دي داكوغ دونك ولا السي او. Donc, غادي نقول هاد لا droite هادي سي لا droite qui passe par A qui est dirigée par CE. Pardon, qui est dirigée par le vecteur CE. Pourquoi? Parce que U est collinéaire مع CE. المهم هما في غالب الأحيان تلقاوها كاع متساوية، وهنا ماشي بالضرورة. المهم U U égale à CE ولكن ماشي بالضرورة، المهم يكونوا collinéaires. ايوا صافي. دونك عوضوا هذا بالسي او، وكيلاحظوا لا دغوات اللي دايزه من ا و ديريجي باغ سي او، شكون هي؟ راه هي السي او نيت، هي لا دغوات السي او. علاش هي لا دغوات كلها السي او؟ لان لو بوين ا راه كينتمي لو سيغمون سي او، لا كينتمي لا دغوات السي او. دونك فهمتوا اش كيديروا؟ كيلقاو واحد لو فيكتور اللي كيساوي هاد او واللي كيدوز من داك لو بوين. داك لو فيكتور اللي كيلقاوه راه لا دغوات اللي كيبحثوا عليها هي نيت هي هذيك لا دغوات. فوالا هذا هو البرانسيب ديال لا كوريكسيون ديال هاد التمرين. اي دو ميم بور لوتر، هانتوما دي اف موان دي ا، حسبوها هادي افيك لا ريلاسيون دو باراليلوغرام، لقاوها هي دي او. هادي معيقه كاع، هانتوما لا دغوات كي باس باغ دي ديريجي باغ دي او. اسكو جي بوزوان باش نبين ان دي او تتنتمي؟ نو، دونك سي لا دغوات دي او. داكوغ فوالا. اذا غادي نتوقفوا بركه علينا لان تبارك الله دوزنا شويه ديال لو طون، ما نزربوش على كل شيء، نخليو لو طون للخدمه. اذا جوج حوايج الله يرضي عليكم اللي بغينا نخدمهم. لا سيونس الجايه غادي نخصوها لديك لا سيري، تقريبا تقدر تكون اون ديرنيير سيري، لان مازال ما عرفناش. دابا راه قالوا في الوزاره بان من الدخول ان شاء الله راه غيكونوا دي سيونس ديال الدعم. اتفقنا؟ يعني حصص ديال الدعم، حصص على اساس داك الشيء ديال اللي دوزتو في هذه المده هذه. وي البازي، وي ولدي. بغيت نسولك دابا ديك لا سيري مع خدمتها ولكن في بغويون، واش نعاود نقلها ماشي في بروبر لا ونرسلوها عليك ولا؟ لا، ما كاين حتى مشكل. ما كاين واش لا، واش البغيون درتي صورو صاحبي، واخا يكون بغيون ماشي مشكل. شويه مخربق والخط ما ماشي بانش مشكل. مزيان. شوف ليسونسيال سي لو ترافاي. حنا ما بغيناش الزواق، حنا بغينا الخدمه، فهمتي؟ واش خدمتيها Monsieur, تعاودها انت يا كاع. وي يسرى، وي وي je يسرى. voulais نقول لك monsieur خاص نقادو يعني لا سيري كومبليت نهار الجمعة إن شاء الله عندنا لا سيونس بروشين ياك ولا الخميس؟ خميس واقيلا، خميس. والخميس ما عندكم شي حاجه الخميس؟ لا ما عندنا والو، هي زعما بغيت نسولك واش كومبليت ولا لا شوف. الو، وي كوثر. لا بلاتي، حنا راه تنقول يمكن امبوسيبل نديروها كومبليت، لان عرفتي تبارك الله شحال فيها ديال وي انا واحد القضيه بغيت ندير معكم وي الله وي يرضي عليك. هذاك التمرين الاول تيبان لي غادي نفوتوه. عرفتوا علاش؟ لان خدمنا بزاف زعما هذوك لي لو فورماسيون استاذ خدمة غاسيونيل.
ندوزو شويه نخدم درنا بزاف منهم اللي كيعطيونا جوج ديال اللي تيكون عندهم ان بوين ديال سيميتري و ان سونتر دو سيميتري. وي مسيو صوبتو انا بحال صدرنا بحال راه دابا لي غاسيونيل كيتشابهوا بزاف في ليتود ديالهم. وي دونك انا جو بريفير اننا ننطلقوا شي يقولوا ليه سميتو الاخر اللي فيهم لي غاسين كاري لي ايغاسيونيل. بحال اكزرسيس 4 اي شوف دابا بلاتي راه خدمتو هو ايغاسيونيل ايغاسيونيل وكاين واحد التمرين ما عطيكش لا فونكسيون عطيك غير لو طابلو دو فارياسيون تيقول لك جبد منه لي زانفورماسيون وكاين عطينا لا وجبد منها لي زانفورماسيون جبد لنا لي ليميت وتصوروا زوين هذاك التمرين. راه دابا في الوطني خصكم تفهموا الوطني هاد الاعوام الاخيره ولاو كيحطوا هاد القضيه. دابا كيديروا واحد لا فونكسيون كتكون في الاول فونكسيون اوكسيليير وتيعطيو لا فونكسيون يعني اسونسييل او لا الرئيسيه. ديك الاولانيه كيعطيوك غير لو طابلو ولا لو غراف ديالو كيقول لك جبد منه لو سي جبد منه لي زانفورماسيون. فهمتوا؟ دونك انا جو بريفير اننا نفوت التمرين الاول وندوزو للتمارين الاخرين ان شاء الله. صافي مسيو غير واحد الكاستيون. نعم بنتي. وي شكرا. شكرا. ملي تيقول لك ديتيرميني لي برانش انفيني وما كانوش عطاونا قبل دومين ديفينيسيون خصنا نديرو الدومين ديفينيسيون ياك صافي ميرسي. لان ما يمكنش تلقاي لي برونش بلا وانت ما عرفتيش لي بورن ديال لو دومين. صافي ميرسي. صافي بنتي شكرا. تري بيان. بازيم شكرا. بازيم عندك شي كيستيون؟ نو صافا. شكرا. شيماء مزيان صافا. نو مسيو وي مزيان. يلاه ندوز عليكم كاملين كل واحد نهضر معاه. جولد بوي شكون جولد بوي؟ طارق دائما. وسبحان الله شوف شكون اللي تيقول لي طارق فيهم البازيم. هو المكلف الرسمي انه يقول لي طارق دائما. وكوثر المعجوجه كذلك. دعاء حمامي كي غاديين مع الحفاظه ومع البريباراسيون مزيان. صافا اونسي صافا مزيان مع مولاي الصديق خدامين شويه عن بعد خدامين. المهم مصيبه. أميمة الكريك. أميمة الكريك. بونجور أميمة. أميمة كاع ما كاينة. داكور راه صيفط لكم واحد الملخص لقيتو انايا باغازار جيسبيغ انه يفيدكم. الملخص شامل. المهم انا شوف انا ما سوقيش انا نتوما تلامذي لقيت انا اي حاجه راه غادي نصيفطها لكم اللي تفيدكم. فهمتيني هادشي اللي شكرا بزاف. لا صيفط لنا استاذ ياك نصيفط لكم الملخصات ان شاء الله. الى اي حاجه لقيتها نصيفطها لكم. يلا كلشي كينفع. يلا شكرا لكم بزاف والله يوفقكم. وشوف ضربوا مزيان يديكم في الجاوي الله يرضي عليكم باش ترتاحوا العام الجاي. ضربوا يديكم. حنا دابا راه ابين شوف باش نتفاهموا مزيان. حنا دابا ان شاء الله راه هما معوله الوزاره ان ملي ندخلوا غادي تطول بينا شي شويه. قالت لك الدعم وداك الشيء. انا الحمد لله بينا نديروا ليسونسيال دابا باش الا دخلنا تخفف عليكم الخدمه بالنسبه للمات. صافي داكور. حتى الا دخلنا نوليو نديروا هي دي زابليكا هي دي زيكزارسيس في لا كلاس باش نخفف عليكم الخدمه ان شاء الله. صافي لان بغيتكم تجيبوا مزيان في الجهه. استاذ بلي هبه ما بقاش باغي يخدم ليها راه عندها مشكل في المود باس. واش كاين شي مشكل في المود باس؟ مود باس هو استاذ ما كيبقاش هو لي سي اس نقول لها دير ماجيسكول. ممكن تكون تاتلا روباسك. وما تنساش لا روباسك في الاخر. وي لي سي اس اش واحد صلاح الدين اس اش واحد اغوباس. وي ما عرفتش. يلا ما نعطلكمش بزاف سيروا تقراو حفظوا الحفاظه ديالكم. صافي يلا شكرا بزاف. وجودي ان شاء الله. يلا الله يعاونكم بسلامه. يلا الله يسر. عندكم شي كيستيون اخر حاجه ممكن تقولوها اللي عنده شي ملاحظه شي حاجه من غير المات؟ سي بون صافي. يلا السلام عليكم. صيفط لكم بعدا واحد القضيه ديال التوجيه شفتوه ديال التوجيه في النت ديال اس بي تي و بي اس باش تشوفوا الفرق بيناتهم في الافاق.
والله يعاونكم، الله يسهل عليكم كاملين. امين السلام عليكم. يلا والله يوفق، وخدموا ضربوا في هذا الجهوي، ضربوا فيه مزيان نقطه ان شاء الله. ما تهبطوش على سايز، الا اللي هبط على سايز نتخاصم معاه. يلا الله يعاونكم. سلام. سلام. اوفر. سلام.